صافي. لا. ملي اكسيون. واحد الانسان خصو يتهاود، نعم سيدي، على شي ظروف واقعه له مربجه في الحياة ديالو. السلام عليكم. حقيقة هاد الاخ هذا كيتهاود في المنطق، زعما هاد الدواء هذا في الحقيقة تما كذبوا عليا هاد الصحافة من ال départ، كيقولوا لي زعما حنا نعملوا لك باندا على عينات ما عجبانش. لا، حنا قاطعك، الله يرحم والديك. هذا ديك الناس اللي كانوا عدلوا له ديك الفيديو حتى لعبه، راه معروف، غنى عليه حتى مسلم. هو هدايا عثمان كيعيطوا له، وغيتهاود لكم على واحد الاذاعة كيقولوا لها الجزيره، وهاد الجزيرة هادي انا بدي باقي ما عرفتش تيقولوا لي هو، ولكن ما نعرف، حنا العرب هو اللي صور هو، وسمعش اللي غنقول له وله الكلام. الحقيقة زعما نكعي بروتوكول السلام هذا عملوه لنا، واخا التصويره سيدنا الله ينصرو. ديك الابره اللي عطاوك، شحال عطاوك ديال الفلوس؟ اللي عطاوك؟ 300 درهم. تينا معروف، كنتي كتكمي معانا، كتكمي مع بعضنا بلاطة. من بعد قال لك لا، عملوا لنا غير بروتوكول، عي الشوكة خاوية ضرب هيدا شوية الدم جبدو ردو. وانا ديك شحال عندك ضرب الابره وجبدها؟ شحال عندك؟ عندك؟ 300 درهم زعما. وشنو وقع لك مورا ديك الشيء؟ ديك الشيء بقى كيتعرض للمخزن. قالوا لك غنعملوا لك باندا، ما ما غيبانلكش عملوها. وجهك. ما عملوها ليش. ما بينوا لي عملوها لك. مباشرة. بعد. لا، ما بينوا لك تصاوب وجهك. معايا، بينوا لي وجهي كامل سيدي، نعم. ثاني يا زيد. بعد البوليس.